يعني بدك يعني خطي طلق مسكينه فرط. هلا ليك يا ريت في نسوان. ايه بكملوا عن جد نص دينه. ايه في نسوان بيروحوا النص الاولاني. لا هو الرجل بيكمل نص دينه. ايه ايه هو عنده نص. ايه ايه هو عنده نص هلا. ايه عنده نص، مرته رح تكمل له النص الثاني. صح. ايه في نسوان بتطلع لك النص الثاني كمان بتروح له. ان شاء الله ما تروح لك الاولاني، النص الاولاني هون. أيوة لا اذا اجتك وحده تطير لك هذا النص المنطقة النص مربية أجيال هذاك. والله والله يا اخي ما بعرف، انا عم فكر يعني لا تتجوز. ماشي انا بورجيكم كل ما شفتكم لاهلكم لبين ما تتجوزوا، وراكم وراكم لبين ما تتزوجوا واخلص منها. هدول شفت بتتذكرون هدول جبناهم بوقتها من شان فوق، على فكرة كتير مريحين وبينفتحوا. okay بينفتحوا هدول لهونيك، يعني لقعدة السينما بحس تمام. ليش بدنا نروح نجيب قعدة السينما؟ نعم ايه جاهز ايه بكره بتجوز. شو بدك؟ علي عندي جاهزتك من A to Z كلها. ايه شو بدك؟ تنتين خوال. ايوه وحده لي وحده لي. انا نون يعني لك ضحكته لك ضحكته لك لك. حلوا عني يا اخي، حلوا عني، حلوا عني، يستر على عرضكم. امي عندها ولدين ما في غيرهم. ها ليك ليك ليك، شمت ريحة جازة ونسوان اجت. انا هون ست راسي، انا هون، انا هون ست راسي. عم يحاولوا معي اني عم يحاولوا، بس قلت لهم عندي ننوش بالدنيا، خلقتي قلبتها فيهم. منو هن؟ هن عم يحاولوا معي، عم فكر لكن تعي هلا بعدين هي روحي لهنيك. ايش عم بيحاولوا؟ هدول ليش ما بنجيبهم الصفرة هديك والزرقاء مثلا وهي، وبصيروا قعدة سينما هون. بس يا عمري. شو يا عمري؟ قصدك مؤقتا، انا ما لازم نجيب شيء. لا حبيبتي حلوين هدول، خارجيات حلوين لقعدة سينما. هي اصلا القعدة بدنا نجيبها، بدنا نجيبها اثنين، يعني اقعد انا وامك، انت حضوني وابوك يحط امك بحضونه، يعني ما فهمت. حطهم خلص. حطيهم هون هيك. بس نلاقي حل للبلغش. والله حبيبتي هذا ربنا خلقه سبحانه وتعالى، وانتم يعني لا والله رشيت هذاك اليوم ما ضل شيء. ما بيرجع بيجي ست راسي. الحل الوحيد هو نجيب اقراص نحطهم حوالينا وقت اللي بدنا نسهر، وندهن وندهن، عرفتي؟ والله اليوم السهرة حلوة هون، إذا بنسهر على السينما، إذا بنعمل قعدة سينما اليوم هون ونسهر. هاتون لأقول لك. اللي قالوا لي صوري لي. شو هاي؟ مطلعينهم من محلهم هدول، هدول التركيب هدول بينزلوا. أي. بس هذا شو هاد؟ غبرة، غبرة هي حلت. ايه قال صوري قصدي الاغراض. شو صور؟ هلا قال هيك ريتشو، قلت له هذا ريتشو هو بيصور لي. إيه. شارك هيك تفاصيل. هاتوهم لهون بكري مصطفى مصطفى، خلينا نحطهم هونيك نشوف كيف شكلهم بيطلع. حلوين حلوين هدول، جبناهم بوقتها بدنا نحطهم كنا فوق. قام دوريت جاب لنا الجلسة هذيك. ليش سيد راسي هدول مدفوع حقهم؟ ها عوني عوني. لا بزبط بزبط. طلعت ركبهم ركب هي وين بدك؟ هون هون بكري، هون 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 هون. شو كان اسمه؟ شو كان اسمه؟ شوف اسمه حلو مثله. ركبت ركب ال TV لماما. ايوه ركبت لها ال TV لحماتي. إيه. لك والله مرضي لحماتي، معناتها شلون بدي اتعامل مع حماته؟ اكيد مرضي لحماتي. حبيبي كانك عم تصور الزلمة. يا عيني عليك، وقنوع كمان حلو، قنوع شوربة منيح. ما عملت له، معناتها شلون زحمته طبخت له محاشي. شو بيصير؟ يعني دف دفي بطنه، دفت له بطنه. بده يتجوز. عجبك اقتراحه؟ خلاص انت شوي سكوت شوي. ايش حكيتوا؟ تعال. ما في شيء، حاولوا يفرقون ما بين المرء وزوجه، بس ما سمحت لهم انا، وصلختهم كلهم، بهدلتهم، ما خليت كلمة ساليهم طليق طيب. ايش حكيتوا؟ ما حكينا شيء ابدا. ايوه هي. شوف في وحده حكت هدول. معي هات هات هلا نحن بدنا نحط وحده بوحده بوحده اذا بدنا، عرفت؟ هاتوا مو جنب بعضهم، بيكونوا مفرقين. خلونا نقربهم لهون. هات لقول لك. ايوه. Your favorite. وبيعدل كمان. وبيعد بيرتب لك، عيشي طلع فنية. بيظبط لك، والله بعيشك عيشه هنيه. ايوه حلوين هون لسه. لا، لا بتعرف- هي بدي انا مواجه هذا الحيط، افتهمت شلون على قولة عمي؟ اسحبي معي لقال لك لندوش، اسحبوا، هات لهون نسيت راسي. بس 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 يعني. ايوه هيك بيجوا. اي هون هيك شايفين ما شفتوا شلون ريتشا بيسوي لكم زوايا بس حاج. ايوه هون بصيروا. ريتشا بحب يسوي لكم كل شيء، كيف بينشال، كيف بينحط، كيف كله كل التفاصيل هن. ايوه هذا يجي شكل زين. بعد على فكرة. هلا من قربن على يا حبيبتي، اجت تنزع لي الفرش، اجت. وين هاي، ننوش ولا ريتشو؟ هاي ننوش، هاي ننوش. هاي ننوشة؟ ننوش ننوش معلاكي. هاي ننوش. وينو ريتشو؟ ريتشو عليك، وين قاعد ريتشو؟ عم يحكحك، عم نضايفي. ريتشو. شو بلشتي تعملي بايديكي هيك؟